لما العالم تشوف مرة محجبة على الطريق او وين ما كان قاعد عم تحضر رجال غريب، غريب لانه بيا ولا جوزها، الكل بيحكي عليها مرة محجبة حاطة حجاب على راسها عم تحضن رجال غريب. فكيف لو كانت هيدي المرة زوجة يلي بيقولوا عنه فخر العرب؟ انت كرجال عندك اسم كبير بالعالم العربي، كأكبر اسم على ال social media وبالعالم بالشهرة، انت ما بتستحي يكون عندك زوجتك المحجبة تيجي تخليها تعبط كلوب بضربك؟ مش انه والله عم تحكي بيا ولا عمه ولا جده ولا زوجة، ولك قدام كل العالم، وانت يا صلاح قاعد عم تعبط مرته كمان. ولك ميسي هيدا منه عربي، هيدا اجنبي مزوج، لك بيحترم مرته يا رجل وما بيتصور مع نسوان. شوف قدامك لما يكون في عنده تصوير مع وحده مشهوره او مين ما كان ما بيعبطها، ما بيعرف عليها. انت كعربي قاعد عم تعبط، ويا رجل خلينا ساكتين، خلينا ساكتين.